صافي دابا. صافي، تفضل. طلع الميكرو شويه، صافي. السلام عليكم. حنايا واحد الاسرة مدينة طنجه، نصبوا علينا من طرف محكمه، وقع واحد المشكل بين العيل عمي وبا. العيل عمي خرج من القهوة ديالنا، كان خدام معنا في قهوة في السواني، ومني خرج العيل عمي déclara ان با جرى عليه، وبا ما جراش على هاد العيل عمي نهائيا، حيت با انا عندي عايش في هولندا كيكون في الطبيب. وديك الساعات مني جرى عليه، مني قال لي جرى عليه من القهوه، مشى حكمت له المحكمة ب 20 مليون يخلصوا له با. ديك 20 مليون فيها واحد 6 المليون ديالنا في هذا المعجل. ديك 6 المليون واحد المفوض قضائي هنايا في طنجه عمل محضر ديال الامتناع انا با امتنع على ديك 6 المليون، ومن يعمل بلا با امتنع وما كاينش المنقول، حيت حنايا القهوة ديالنا normal، السجل التجاري بحد ذاته منقول، وعمل بلا ما كاينش عندنا المنقول، وحجزنا على الدار ديالنا، وحنايا ما كناش عارفين هادشي هذا بلا حجزونا على الدار ديالنا. ما توصلتوش بشي استدعاء؟ لا، توصل باب واحد الاستدعاء في نهار 28 داها المحامي ديالنا، 28 شهر 2 2020 داها المحامي ديالنا، قال له زعما غير كون هاني راه حنايا اللي غادي نتكلفوا بهذا الشيء هذا. ديك الساعة با صافي خلا قضية عند المحامي هيداك، وتشد مع كورونا، جات كورونا وشدو 9 شهر 3 تبعت الدار ديالنا، حنايا ما كناش بخبرنا. حنايا حتى الاخر ديال شهر 10 تفاجئنا، جا مفوض قضائي للدار باش يعرف شحال ديال الناس اللي ساكنين في الدار، باش يعملنا الطرد من الدار ديالنا. ديك الساعة حنايا تفاجئنا في هادشي هذا، جبرنا ان الدار ديالنا تباعت. ملي مشينا سقسينا جبرنا ان محامي هنايا في طنجه خليل هو اللي شاري الدار ديالنا، شاريها من محكمة. والدار ديالنا حنايا جات في الزوديه وثلاثة طبقات وكراجات والنص في السطح وعلى الشارع، وباعوها ب 85 مليون، يعني الثمن اللي جا الخابر عمل 83 مليون وتباعت ب 85 مليون. يعني الدار بالكراجات بعد الطبقات تقريبا. بالكراجات، ومحافظة على الاسم دبا وداها وعمل ديك الثمن، يعني هي عمل الخابر 83 وتباعت ب 85، يعني دغيا رسى عليها المزاد، وواحد في اول محكمة ديالها تباعت بهذا الثمن ديال 85 مليون. زعما حنايا كنطالبوا بالحق ديالنا، ودابا كيجريو علينا الزنقة وكيقولوا لنا تخرجوا من الدار. دابا هذه هي الدار ديالنا وهما كيقولوا لنا تخرجوا، حنايا فين غنخرجوا؟ حنايا اسره غادي نتشردوا من الزنقة، ما عندناش شي مطاع اخر نمشيو ليلو. هذه هي الدار اللي عند با، وباك يعني عملها بعرق كتافو الحمد لله، خدم في اوروبا وجا حياته تما وعدلها بعرق كتافو وجابها لهنايا. وديك الساعة عاد دابا بغاو يخرجونا للزنقه، حنايا ما عرفناش دابا شنو غنعملو، فين ما كنمشيو هذا كيصردنا لعند هذا. المهم حنايا كنطالبوا من وزارة العدل وسيدنا الله ينصرو يشوف في هادشي هذا، يفتحوا تحقيق ويشوفوا لنا هادشي هذا باش يعدلوا لنا شي حل، حيت حنايا ما عندناش فين غنمشيو، وغادي تجي القوة العمومية تعاود تجي تخرجنا من الزنقة وباغيين يسيونا الحوايج ديالنا من الزنقة، والله ياخذ الحق. ملي كتمشيو عند الجهات المعنية شنو كيقولوا لكم؟ كل واحد هذا كيصردنا عند هذا، حتى شي واحد ما كيعطينا شي حاجة. القهوة مشروكه. وعاد قهوة مشروكه يعني بين با وعمي، فهمتي؟ يعني هادشي هذا هما direct جاو من الدار ديالنا، يعني كانوا عوالين هما على الدار ديالنا باش يبيعوها دغيا وباعوا لنا الدار ديالنا. بالنسبة للاب ديالك هكذا. انت اللي تعرضتي بطريقة مباشرة للعملية كما كتقولوا النصب من طرف المحامي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا إخواني، يا إخواني المسلمين، يا سيدنا شوف من حالنا، إنما حالنا لا يخفى بنادك يا سيدي، إنما هذا الظلم هذا راه قوي علينا بزاف، احنا ما جبرنا فين نمشيو. أنا هجرت بلادي، هجرت وطني، وبقيت كناكل الخبز حافي وكنجمع النصيب. في الآخر جاو شريت الدار لولادي نخبع فيها ولادي، ومن بعد جاو هما باعوها لي، كيصيفطوا لي القوة تخرجني للزنقة. أنا 81 سنة في عمري، فين غادي نمشي؟ هضر بالريفية، هضر بالريفية، هضر بالريفية. أي شنو غيسمع؟ الأخا يا إخواني، أي يسمع، أسو يسمع. قامنا يا ذي جندول ميمغا، غادي لو حتى واحد. واني تنقضي يشمل حتى أي واحدة تشمل. الرخا قد طلب رزقكم يا إخواني، أتكم الاحتياط يخفنكم. قاقا نقجن الوقت صعيبة بزاف، وغاصبوا المثال. روخا قيمة سيابنا يا من الكرة ما كل جنة دا يتسياب يوميا، كل جمعة دا يتسياب. روخا الله من هذا بطرك الدنيا، الله من هذا منكر. كل واحد من الستينات وانا في هولندا. انا في الستينات مهاجر وطني. اللي خدمتي في الحياة ديالك، عملتي الدار د ولادك، دابا ها هما كيخرجوك من الدار. الله من هذا منكر. كنطلبوا من الحكومة وكنطلبوا من سيد الوزير العادل يفتح هذا الشيء، هذا التحقيق. وكنطلب سيدي محمد السادس، عايشه محمد السادس، الله ينصر سيدنا. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. واش المحكمة كتزيد شي حاجة للراجل؟ لا. واش يعني عطى شي شيكان خاويين؟ لا. باش من معالقه القهوة في شهر جديد وانا ساكنة في الزاوديه، داوني الدار 300 مليون تباعت في 85، وشكون اللي غيشريها؟ المحامي. ويتفقين علينا، يعني المحامي ديالي والمحامي اللي شرا الدار والخبير والمفاوض والمنفذين. اللهم هذا منكر، اللهم هذا منكر. دابا شي واحد الا جا كيكون في هولندا، في اوروبا، يعني يجي يعمل شي حاجة هنا في طنجه، هادشي في طنجه غتمشي له بحال اللي مشات لنا الدار. دابا كيسيبوا لنا، فين غنمشيو اولادي؟ المهم الله يداوي الحال. عندي العمر كيباتين عزيز كيخير ينعش. شوف فينا يا سيدنا محمد السادس. الراجل هو من الستينات هو في هولندا وباقي تما يا سيدي محمد السادس. دابا كيخرجوه من الدار، ها باسبورات، ها هنا، ها الجنسية هولندية، ها الوطن ديالنا. والله من هذا بطل، الله من هذا منكر. انا كنقول لكم ونعاود لكم، لو كان المحكمة كتسينا شي حاجة ولا سلفنا ولا هاد الدار يعني بكريدي، ما غيبقاش فينا الحال. الله من هذا بطل. السيادة المشاهدين كلشي جواد كيدعيو معنا في فيسبوك، شفناهم الله يفتح خير جواد، كلشي كيدعي معنا، كلشي كيشوف فينا، يعني على حسب الغضب وعلى حسب المنكر. الله من هذا منكر. تقيوا الله، الموت مورانا، ما غنبقاوش تكون فيكم الحنانه. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله.